الحجاز. ايام المكان هذا وشو يا عم؟ ايام العثمانيين. ايام العثمانيين كانوا يعيشون هنا. اوه شوف البوابه حقها. واحلى ايس كريم زمان عندنا. من هم اهل الحجاز؟ يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بليلة. الحجاز هو شوفوا يمكن يعني كعرف يمكن أهل جدة تقريبا أنا أعرف إنهم حجزوا، لكن هي في الحقيقة سلسلة جبال الحجاز تمتد من اليمن توصل إلى تقريبا إلى عسير. يدي ماله ماضي ماله حاضر يا ولد. لا يموت يا رب ولدك. الحجازية كانوا يجتمعوا الأيام العصرية بعد صلاة العصر، يجتمعوا أهل الحي، كانوا المراكز حقهم كل واحد يجيب أي حاجة من بيته ويجلسوا سوا يشوف اللي عنده مشاكل إيش عنده إيش ظروفه الواحد. أشياء كثير ودي نعرفها، أهمها اللبس الحجازي. هذا لبس من أيام دنيا مو من اليوم وبعده، فاليوم اتطورت الدنيا تغيرت ما هي زي أول، هذا اللبس يعني ما يلبسوه إلا الكبار. وكالعادة قبل جربنا نكون ثانيين، ليش ما نروح الحجاز الحين مع بعض ونجرب نكون حجازيين؟ كيف حالك عبد السلام؟ طيب شو اخباركم؟ اول شيء نورتوا جده حبيبي نورتونا وشرفتونا. اليوم عندنا تجربه بس قبل كل شيء نبغاكم تلبسون اللبس الحجازي. اوه مشينا يلا ليتس جو. حبيبي يا حجاز ايوه ما بزيه. صح ما تتحرك، مو لازم تتحرك صح؟ انا كذا مرتاح. اي لازم ما تتحرك. لا ما تحرك. مو انت مو مرتاح فيها، هذا اللبس الحجازي غصب عنك. مرحبا بكم حجازي يا ابويا. اشمعنى ربنا يحبنا؟ اللبس الحجازي هذا طبعا لبس معروف في الحجاز، كانوا يلبسونه قديما، لكن الحين صرنا نشوف قليل. يا ابوي اللي بعد وين؟ الحين طبعا خلصتوا انتم اللبس الحجازي، الحين ابغى اوديكم للفطور الحجازي، ابغاكم تجربوا الفطور الحجازي. مشينا يا واحد. يلا يا واحد الجوع يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون ان المعصوب اكله حجازيه شهيره. اي نعم، وهذا من اشهر الفطور الحجازي اللي هو المعصوب، في بعضهم ياكلونه بالقشطه وفي بعضهم ياكلونه بالعسل، مو بس المعصوب المشهور، في عندك العدس والقلاب والفول، فهذه كلها اكلات مشهوره حجازيه. اي واحد يبي ياكل معصوب اصلي ياكله هنا. خلصتوا فطور يا شباب؟ يلا قوموا معي. يلا الحين وصلنا جدة التاريخية، يسمونها جدة البلد. حلو تمام، خلونا نشوف وش فيه. باسكت روبن جدتي هذا، مو باسكت روبن حقكم. وبعدين شوف ناشف زي المويه ما شاء الله. وحار زي الثلج. كيف؟ ناشف زي المويه وحار زي الثلج. اما ليش؟ اما ليش؟ لا وندوق طعمه مالح زي العسل والسكر. قبل أن نتكلم عن جدة التاريخية خلونا نتكلم عن الحجاز وخريطة الحجاز. الحجاز تنقسم إلى 3 مناطق: منطقة مكة المكرمة، منطقة المدينة المنورة، ومنطقة الباحة. في يعني كذا الحجاز تعتبر من أهم المناطق في العالم لأن فيها الحرمين. طبعا هنا السياح مرة مستانسين على لبس الحجاز. مرة تدرون ان الحجاز ماخذه نسبة كبيرة من مساحة المملكة، ويقولون ان الحجاز نسبتهم 35% من سكان المملكة. انت مدير كبير حبيبي هو مدير كبير. ان شاء الله انت دبت مزبوط كل فيديو كله مزبوط. الحين نسوي اكسبيرينس جديد. نسوي ما شاء الله اكسبيرينس. اكسبيرينس. شوف وش رايك يا عم في جدة التاريخية والحواري والاشياء التراثية القديمة؟ يدي ماله ماضي ماله حاضر يا ولد. الله الحياة تداول، لكن الماضي كان له نكهة خاصة. أنا أحاول أحافظ على التراث، أشجع التراث وأشجع الشباب على إنه يحافظ على تراث بلده. صدقت. والسبب يا عم انك تحاول تحافظ على التراث، والشيء اللي يدفعك على هذا الشيء وشو؟ حبي للماضي، الماضي الجميل. الماضي
بمعنى كلمة جميل. جميل كل شيء كان ببساطة وكان بجمال وكان تفاهم واحترام بين الناس. تفضلوا معي حياكم الله يحييك سلمك. هذا مسجل قبل 60 سنة كان يشتغل بالبكراج أيام زمان. إيه. هذا صك زواج من عهد الدولة العثمانية في مصر عمره 120 سنة. ما شاء الله. هذه الورقة. نعم هذا أراضي قديم جدا. هذا صندوق سوالي الوالد رحمة الله عليه. الله يرحمه. النجار حفر يدوي. هذا عملة استخدمت قبل الرسول عليه الصلاة والسلام بأكثر من 100 سنة، الدولة البيزنطية. عندي أول ريال سعودي ورق تاريخه 1375. هذا أول ريال سعودي. أول ورق. عندي قطعتين، قطعة استخدمت في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله تبارك الله. هذه ساساني، والساسانيين هم ملوك الفرس، وهذا درهم ساساني استخدم في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. هذه كم لها سنة تقريبا؟ هذه أكثر من 1400 سنة. عندي قطعة من عهد الدولة العباسية 320 هجري، درهم من عهد الدولة العباسية، لكن هذا الدرهم يجي فضة والدينار يجي ذهب. هذه أهم قطعة عندي أنا في محلي. أهم قطعة. الدولة الآشورية في العراق وفي سوريا تقريبا عمرها أكثر من 1600 سنة. هذا تلفون كان يركب في السيارات قبل 40-50 سنة، وكان للشخصيات الكبار. كم لك تجمع؟ 50 سنة. لك 50 سنة تجمع الأشياء هذه يعني. سعدت بزيارتكم، يحفظكم ربي يا شباب. الله يسعدك يا عمي، كثر خيرك. حياكم الله يطول في عمرك يا عم. قابلنا واحد اسمه محمد من سكان البلد الحارة هذه، فبقول له بعض المصطلحات وبه يقول لي إياها بلهجته. كيف كلمة عطني؟ يعني اديني. طيب إذا شفت واحد قلت قبضت عليك كيف تقولونها بالحجاز؟ كفشتك. إذا طيب الشارع ضيق إيش تسمونه؟ زوق. زوق إذا شيء ضيق ولا يقولوا زوق. هذا بالحجاز زوق. كأنك بتتضارب معه تقول له امشي تزوق. طبعا الزوق هذه اصلها كلمه عربيه فصحى، عشان يقولون ان اللهجه الحجازيه قريبه مره من الفصحى. النزله وش يسمونها؟ دحدر. لو تجي تقول لواحد روح بس يعني، او زي كذا يعني. يعني اتكل يا واد. اتكل حبيبي محمد، يعطيك العافيه. بقي شيء ما جربتوه يا عيال. وشو؟ دحين وقت الغداء، خلونا نروح نوريهم الاكل الحجازي. مشي. طبعا الحين وصلنا طلب هذا الغداء يسمونه السليق، هو أكلة حجازية بس إنها الحين معروفة في السعودية. هذه الأكلة هي بالأصل أكلة حجازية، بس حاليا صارت الناس أغلبهم يعرفونها. هي أساسها وين؟ أساسها من الطائف. أوه. وهذا اللي أنت تشوفه السمن البري هذا. أنا أعجبني السمن البري. والله السمن البري الذي صراحة. وأنا قاعد أدور في البلد اكتشفت إنهم عندهم حواري مسمية بأسامي، حارة اليمن، حارة الشام، حارة المظلوم، وكل حارة لها مرجع ولها كبير، وغير كذا فيها أماكن تاريخية وأشياء تراثية قديمة. المسجد اللي فيه أنا الآن هو مسجد الإمام الشافعي، بني في القرن السابع للهجرة، يعني له تقريبا من 700 سنة. والمسجد هذا من أهم معالم جدة أو المملكة العربية السعودية، يعني المسجد هذا تراثه يعني قديم مرة. ليش اخترنا جدة من بين كل مدن الحجاز؟ لأن جدة فيها أشياء كثير حلوة. أول شيء فيها أول ميناء في المملكة العربية السعودية، هي الواجهة في استقبال الحجاج، هي أكبر مدينة في الحجاز وأكثرها عدد سكان، عشان كذا اخترنا جدة. الحين بنروح لأهم معلم واللي هو بيت نصيف. طبعا البيت اللي احنا موجودين فيه الآن بيت عائلة بانصيف. هذا البيت من أهم معالم المملكة العربية السعودية، لأن زمان أول ما جاء الملك عبد العزيز هنا جدة، عائلة بانصيف أهدوا البيت هذا للملك عبد العزيز، ومن هنا بدأ الحكم. مثل ما تشوفون عندنا هذا مجلس الملك عبد العزيز الله يرحمه للضيوف. طبعا وراء الباب هذا مكتب الملك عبد العزيز، أنا إلى الآن ما شفته، خلونا نتفاجأ مرة واحدة كمان.
واو. مثل ما تشوفون هذا المكتب محاكاة لمكتب الملك عبد العزيز الله يرحمه، يعني الكرسي، التليفون، الطابعة اللي هي تكتب، الكاسة، وفيها الثلاث العلب هذه اللي ينحط فيها الحبر بيوقع عليها جميع الأوراق، وهذا الراديو حقه اللي يستمع فيه المجلس الأمة العربية اللي كان يعني مهتم فيها بالأخبار. كل الأشياء هذه كان الملك عبد العزيز الله يرحمه كان هذه أدوات اللي كان يستخدمها. بما أنكم حاولتوا أنكم تكونوا حجازيين، تعالوا معايا وراح أخليكم تكونوا حجازيين على أصولها. يلا تعالوا. الآن حاضرين في أحد الزواجات الحجازية. طبعا العادات الحجازية في الزواج من منطقة لمنطقة تفرق. الآن احنا متواجدين في رابغ، أحد المحافظات التابعة لمنطقة مكة. خلونا نشوف طريقتهم في الزواج كيف. اللعب اللي تشوفونه الآن هذا لعب العجل. تعلمنا اللعب على طول. أنا خلاص ما عاد أحس بديني. العجل لعبة معروفة تراثية من مئات السنين، كانوا يلعبونها إذا جو يودعون البحارة ويستقبلونهم، والحين صارت معروفة في الحجاز ويلعبونها في الحفلات والمناسبات، واشتهرت هي أساساً في ينبع. في شيء عرفته هنا واللي هو لعبة المزمار. أنا كنت أحسب إنها لعبة حجازية، طلعت هي مشهورة في الحجاز لكن الأصل فيها لعبة إفريقية. الحين الزواج هذا زواج مين؟ هذا الزواج اثنين اخوان، نواف عبد الكريم وفهد عبد الكريم. وعندنا في الحجاز معروف حاجه اسمها الزواج الجماعي. زواج جماعي يعني اثنين ثلاثة يتزوجون في زواج واحد. اي نعم. عادة الزواج الجماعي جدا رهيبة، تخلي الشباب الحجازيين اللي ما يقدروا يتزوجوا، فأحس إنهم ما عندهم عائق من ناحية الزواج. هذا اللعب اسمه الرديف. وجمال يومك يزداد إذا شفت تجربة بلايند. اذا شفت تجربة بلايند. هذا فيديو انت لازم تسويه، اوكي انا اسوي لازم ابلود. يس، قول اذا شفت تجربة بلايند. اذا شفت تجربات باللايك حبيبي انت معلم. لازم لايك او سبسكرايب. يس سبسكرايب از channel. يس ثانك يو فيري ماتش. ثانك يو.